راك منور خالي. يعطيك الصحة وليدي. الله يطول عمرك. ان شاء الله. الله يسترك. اني ماشي. روح الله يسهل. واه. الله يسهل، هكذا تروح سقم بالحالة. واه نبغيك يا خالي، يا خالي، يا خالي، وش حال نبغي خالي. صحيت صحيت وليدي. contre عليك يا بنت خالي. روح روح وليدي، روح سقم الحالة، سقم الحالة. ايوه. اه يا بابي، هنيتنا منه، il parle trop. نلقاه في راجلي العزيز واقف. والله. tisane لاله مولاتي. والله غادي مليحه. oui. هذه قاتلهم ورقدوا. كي قلت له قال لي راح تجيب لي الولد، كان جبتي لي الولد شوفي واش ندير لك. هيا. قولوا له الولد يعطيه ربي والطفله يعطيها ربي. بعدي بعدي. صح ديري. شغلك هذاك الشيء شغلي. ماما. بسم الله. دوك يجيه الولد، دوك يفرح فيه. صح ديري. ما كان والو. وشنو هذه ماما، وشنو هذه؟ يا والو، شويه برقه بابا، عندها ما يصرى لها. إيه. حرام والله غير حرام عليك، شنو يصرى لها المراه؟ يحرم جلدك، حباتو يطير عليك. انا قاعد نمسح لكم فمكم وكل كيما راكم جايحه. انا ما نشوفش هذه والله ما نشوفها. والله لا شفتي كاع جايحين كي انت كي الاخرين. زعما ما يصرى لها والو يا اخي. واش راح يصرى لها يا بنتي؟ شويه بركه برك تجري على كرشها وخلاص. واش طلعيها لها ولا نطلعها انا؟ لا لا، انايا نزقيلو دوك يجي يديها. هذا دوك نزقيلو. صح صح. سي مبروك الحاج. السلام. سلام. عليكم. السلام. يا على ال tisane. اصبر. لا ونبغيها مين تكون سخونه. Ça va. خالتي اش درتي فيه؟ الله يعاونكم. يا ما يصرى لي والو، اسكتي علينا.